لو الحكاية فيها إن فيتو على بركة الله وصدق كلنا خلفك يد واحدة وقلب واحد. سيد الرئيس سر على بركة الله وصدق أن الله يرعاك، الله يرعاك على هذه المسؤولية الضخمة. سيد الرئيس سر على بركة الله وصدق فأمنا الله يحفظ مصر، كما قال قداسة البابا تودروس في كلمة بليغة: إن كانت بلاد العالم كلها في يد الله فإن مصر وحدها في قلب الله. أما غبريال أسقف بني سويف المحبوب، وباسم أبائي الحاضرين معنا وباسم الكنيسة كلها نقدم للجميع أجمل ورق التحيات والتأييد على كل المجهودات النبيلة في حب مصر وحب رئيس مصر الرئيس عبد الفتاح السيسي. صراحة نعلنها صراحة: نعم للاستقرار، نعم للاستمرار، نعم للانتصار، نعم لضبط مصر في دوام مهار، نعم للسير الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيسا لجمهورية مصر العربية لفترة رئاسة ثانية. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر.